اللي فيه غادي نعطيو انطلاق، تعطات الانطلاقة لهذا التكوين المستمر اللي هو مع اللي جات جامعه مجهودات ديال جمعية الاخوة الحرفيين زليج والرخام. في الحقيقة هذا التكوين المستمر كان شافوا كان داروا السي مهديوي في الدار البيضاء في المقال القتال السي حدفي، وكان كياخذ لهم واحد الجهد، واحد الاعباء ماليه كبيرة. ودابا حنا في اطار الانفتاح على المجال السوسيو اقتصادي قلنا له علاش ما يجيش يديرها هنايا في مركز التكوين المهني، بما ان هاد الاخوان هادو الحرفيين فهما من ساكنة مدينة فاس، اذا تيبقاو في les chantiers ديالهم حتى لواحد الوقت تيجيو في العشية pour faire la formation. وكنتمناو الجميع التوفيق في هاد la formation. Alors على هامش هاد.